رح ننتقل لمقابلة بوريس بروكوشيف كابتن الروزوس، وهي السفينة اللي نقلت النيترات أمونيا إلى بيروت. كابتن، ليه بقيت السفينة راسية بمرفأ بيروت؟ هل بقيت لأسباب تقنية مثل ما قيل بالأول، يعني وضعها ما كان بيسمح أنه تبحر مرة تانية، أم بقيت لأنه ما دفعت مستحقاتها المالية لبور بيروت؟ شو هي الرواية الصحيحة؟ Да, потому что Гречушкин не оплатил портовые. نعم، لم يكن هناك دفع للرسوم السيد بريتشوشكين. فضلا عن ذلك كان هناك رسوم أخرى لم يتم دفعها، وذلك طبعا للشحنة. والسبب الثاني هو أن كان هناك رسوم بدل الشحنة لم يتم دفعها أيضا. هل هذا واضح؟ لكن ما كان في أسباب تقنية، وضع السفينة كان بخير. كلا، لم تكن السفينة في وضع سيء، ولكن لم يقم أحد بفحص هذه السفينة وبوضع فحص وضع هذه السفينة. بس شفنا تصريح لك كابتن بتقول فيه انه في احد الابواب انتزع بالسفينه وقمت حضرتك بتصليحه. يعني بدي افهم شو كان وضع هالسفينه، لانه كثير تم التركيز باول كم يوم بعد الحادثه انه بور بيروت منع السفينه تترك البور لاسباب تقنيه، لانه وضعها ما كان بيسمح انه تبحر من جديد، لكن حضرتك تنفي كليا هالروايه. كلا، هذا غير صحيح. لم يقم أحد بفحص وضع السفينة في المرفأ. لم يكن هناك أي كشف عن السفينة، لم يأتي أحد. السفينة روزوس بلشت رحلتها من بور باتومي بجورجيا، بعدين فهمنا أنه وقفت بإسطنبول، بعدين فهمنا أنه وقفت بأتينا ببور بيريوس، وبعدين وصلت على بيروت. هل مزبوط هالرحلة وقفت بكل هالمرافق هيدي؟ Да, правильно. نعم، هذا صحيح. هذا صحيح. وليه السفينة دفعت رسومها بكل هالمرافق هيدي وتخلفت عن الدفع بمرفق بيروت؟ شو السبب؟ ليه هالصدفة؟ لا أعلم. أنا لا أعلم. أنا أود أن أعرف الجواب على هذا السؤال. أنا لا أعتقد أن الأموال هي التي نفذت. لكن شو بتعتقد؟ وين بتعتقد صار المشكلة؟ По-моему, проблема была в том, что Гречушкин забрал деньги и решил бросить судно. أنا أعتقد أن بريتشوشكين هو الذي أخذ الأموال وترك السفينة، وهذا يكلف 350,000، وقيل لي أنه للشحن كان من الضروري أن يتقاضى حوالي $1,000,000. إذن $1,000,000 و350,000 هي مختلفة. وقال ذكر أنه لم يرد أن يقوم بدفع الرسوم، لذا قام بترك السفينة مع طاقمها، وهذا ما فعله، وقال أن الأموال نفذت. هل هذا واضح؟ نعم، هيدا واضح، بس في شيء منه منطقي. يعني مالك السفينة تخلى عن $1,000,000 كان مفروض يقبضها مشان ما يدفع رسم $350,000، يعني خسر حاله $650,000 إذا بنعمل الفرق بين الاثنين. هل هيدا الشيء اللي عم تقوله، وهل إذا هالشيء مزبوط بتوافق معي إنه في شيء منه منطقي بهالخبرية؟ عن أي 650,000 تتحدث؟ 650,000 هي الفرق بين $1,000,000 وال350,000. عم بتقول إنه ما كان بده يدفع 350,000، بس هو لو وصل الشحنة كان تقاضى $1,000,000. يعني هو لو دفع 350,000 كان ربح 650,000 بالنتيجة. كلا. هو كان قد تقاضى $1,000,000 وذلك لذلك الشحن.
كان الدفع مسبق. Это была предоплата. نعم كان الدفع مسبق. كمان اللي فهمناه انه حضرتك استلمت السفينه $1,000,000. После этого он كان пошел в عليه أن Батуми. يتقدم $1,000,000 ومن $1,000,000 الأمريكي، ومن ثم ذهب إلى باتومي، وبعد ذلك قد شحن السفينة وقامت السفينة بالسفر، ولم يكن لفعل ذلك من دون مقابل. نعم، لكن كان الدفع مسبق. Да. نعم. فهمنا انه حضرتك استلمت السفينه باسطنبول، ومن باتومي لاسطنبول كان في طاقم قبلك وكابتن قبلك. هل هالشي مزبوط؟ واذا مزبوط هل عندك اتصال بالكابتن يلي كان Нет, не в قبلك؟ Стамбуле это было. Это было не в Стамбуле, это было возле Тузлы. еще раз. В Турции, Тузла есть такой порт. إنه مرفأ في تركيا وليس في اسطنبول. بس بتعرف مين الطاقم اللي كان قبلك؟ هل عندك اتصال بالكابتن اللي كان مستلم من باتومي لهالبور بتركيا؟ ويا ريت بتذكر لنا شو هو هذا البور بتركيا؟ أي بور بتركيا؟ Знаете, порт был Тузла. Тузла. إنه مرفأ توسلا في تركيا. وهل بيعرف الكابتن اللي كان قبله؟ Да. نعم. Ну как знаю, сдавал я ему дела, потом он мне сдавал дела. نعم، أنني أعرف من كان القبطان وكنا نعمل سويا، ولكنه اتضح أنه شخص سيء. فيك تذكر لنا اسمه لهالقبطان؟ وهل تحققت معه أنه شحنة نيترات أمونيا مزبوط طلعت على الباخرة بباتومي مثل ما قال؟ لكن الاسم هو أفاكوموف فيتشسلاف فيكتوروفيتش. وهل تأكدت منه؟ صار في اتصال بينك وبينه من بعد ما دفع وجربتوا تعملوا شيء سوا وتأكدت منه أنه شحنة النيترات أمونيا تم شحنها بباتومي؟ ومين المرسل؟ مين شحن هالبضاعة؟ كلا، لم أتمكن من الاتصال به لأنه قد كذب علينا، لم يقل لنا ماذا حدث قبل ذلك. لقد سألته هل كل شيء كان على ما يرام؟ قال نعم، إنهم يدفعون لنا رواتبنا ولم يكن هناك أي مشاكل، ولكن بعد ذلك عرفت أن حصلت هناك ثورات لم يتقاضوا أجرهم، وكانوا أيضا يقدمون الشكاوى، وبعد ذلك فقط لقد تقاضى الطاقم رواتبهم. إذن إن كنت أعلم ذلك قبل أن علمت ذلك لم أكن لأبحرت من مرفأ توسلا. هل مجدكم على بيروت لتحملوا بضاعة إضافية هل كانت منطقية نظرا للحمولة الموجودة على الباخرة وللطريق اللي كنتوا بدكم تاخدوه على قناة السويس لتوصلوا على موزمبيق؟ هل أثار الشكوك لدى الطاقم هالرحلة على بيروت أو شيء روتيني وطبيعي كان؟ نعم، كان ذلك منطقيا، كان ذلك طبيعيا. لقد كان بإمكاننا أن نزيد 250 طن على السفينة، لقد تمكنا من ذلك. هل اتصل فيكم الشاري اللي اشترى البضاعة يلي ما وصلت له البضاعة بالموزمبيق من بعد ما احتجزت السفينة ببيروت؟ هل أبدأ اهتمام ليعرف شو مصير هالبضائع؟ كلا لم يتصل بنا. وهيدا الشيء استغربتوه؟ هيدا أمر غريب؟ كما علمت هذا إذن حاول المراسلون أن يجدوا هذا المشتري ولكن لم يتمكنوا من ذلك. إذن لم تكن هذه حقيقة. لكن المشتري كان مزور، ما كان المشتري حقيقي. هيدا اللي عم تقوله حضرتك. أنا أعتقد ذلك لأن في الوثائق تم تحديد المشتري، كان واردا. إذن في الوثائق كان واضح من هو المشتري، ولكن بعد التحقيق والأشخاص يقومون بالتحقيق وجدنا أن المشتري لم يكن موجودا، كان مزورا. حلو.
احتجزت الباخرة كابتن لمدة 10 أشهر بمرفأ بيروت، وحضرتك احتجزت على متن الباخرة. ما حاولوا السلطات الروسية السفارة ببيروت أنه يتصلوا فيك وأنه يفكوا أسرك ويرحلوك على روسيا؟ Ой, наша консульство только протесты писала. لقد كتبت القنصلية العديد من المعارضات. Ну протесты, что протесты? Что они делают? Никого они не интересуют. لم يكن أحد يهتم بهذه المعارضات، لقد كتبوا العديد من المعارضات وهذا كان الأمر. بتقول بتصريح لك أنه السلطات ببيروت كانت على علم بخطورة هالشحنة. على شو عم تستند لتقول هالشي؟ مين قابلت ببيروت وفهمت منه أنه هو فهمان أنه هالشحنة خطيرة؟ Значит, когда подходит судно, всегда подается عندما تأتي السفينة приходные документы, в которых указано. يتم تقديم الوثائق الخاصة بهذه السفينة، وفي هذه الوثائق هناك ما هي الشحنة، ما هي الخطورة، ونحن قمنا بتقديم هذه الوثائق. وبعد ذلك عندما تخلى عنا السيد غريتشوشكين وتم حجزنا، قيل لنا أنه من الضروري إذا من الضروري إزالة هذه الشحن من عن السفينة، ولكن لم نقم بذلك لأن هذا خطير. لذا بقينا نراقب هذه الشحنة، ومن ثم بقينا 4 على السفينة وكنا نراقب هذه الشحنة. أما 6 أشخاص فقد تم الإفراج عنهم، وعرفت بهذا الأمر السلطات. بس هل حسيت أنه السلطات اللبنانية مشغول بالهم بالنسبة لخطورة هالشحنة وعم بيجربوا يعني يحافظوا على معايير سلامة معينة، أو حسيت ما حدا فرقانة معه على معايير السلامة وخطورة هالشحنة اللي كانوا بيعرفوا أنها خطرة؟ Ну там, понимаете, там единственное, что нужно было соблюдать. إذن المعيار الذي كان من الضروري اتباعه هو ألا يكون هناك أي نار خارجي، أي نوع من المتفجرات، أي نوع من الصاعقة أو إلى ما هنالك. هذا هو المعيار الأساسي الذي كان من الضروري اتباعه هنا. إذن هناك العديد من السفن التي تقوم بنقل مثل هذه المواد ولا يحدث شيء على هذه السفن. آخر سؤال كابتن، في كتير صدف بمسيرة هالسفينة وفي كتير أمور مبهمة مثل اللي ذكرته حضرتك وهو مهم كتير، أنه الشرة ما طلع يعني مزبوط، ما طلع الشرة اللي على المانيفستو شرة حقيقي من بعد ما تحققتوا من هالموضوع. هل تعتبر أنه كل هالأمور صدف تحصل أو في أمر ما مريب؟ لا يمكنني أن أقول شيئا. شكرا كابتن. أنا لا أعلم شيئا عن هذا الأمر، ويمكن أن نفكر بالعديد من الأمور، ولكن من الضروري أن تكون هناك حقائق. هناك العديد من الأمور المبهمة، العديد من الأمور غير المفهومة. لماذا لم يأتي المشتري؟ هذا بالنسبة لي أمر غريب بالفعل، فإنه دفع الشحنة ودفع سفر هذه الشحنة. إذن هذا هو الأمر. شكرا كابتن.